منتجات ما تدفعوش فيها فلوس. اول حاجه هرسه الثوم البلاستيك دي زي ما انتم شايفين كده ايديها مكسوره، وده من اول استعمال. الاحسن ان احنا نستبدلها بالهراسه اللي بتبقى نفس الشكل كده بس ستانلس علشان تستحمل الضغطه دي، او نبدلها بالهراسه اللي بتبقى بالشكل ده، هي برضو بلاستيك بس عمليه جدا. بنحط هنا الثوم، نلف ايديها كده والثوم بينزل من هنا بكل سهوله. تاني حاجه بلاش تجيبوا الاسباتولا اللي بتنفصل عن بعضها بالشكل ده كده، مع الوقت بتلاقوا وانتم بتستخدموها دي بتقع منكم. كمان الفتحه اللي فيها دي بيدخل فيها رواسب كتير جدا للاكل وبتبقى صعبه قوي في تنظيفها. الايد بتاعتها في الغالب بتبقى بلاستيك مش حراري، فلما بتيجوا تسندوها على حاجه سخنه بتسيح وبيبقى شكلها مش حلو ابدا. الاحسن ان احنا نستبدلها بالسباتولا اللي بتبقى كلها قطعه واحده بالشكل ده، والايد بتاعتها بتبقى سيليكون حراري فبتتحمل الحراره وبتفضل محافظه على شكلها.